recette ينو داي direct كزما كل باش تيلا la vidéo ندقلاو تمقرانت ذا يوم ترى خدمت directement كزما كل الخضرة الوحيد باش ما توليش la vidéo كبيرة طويلة plutôt. قطعت الخضره، درت كلش في القدره. دوك نروحوا للمقادير. عندي نص راس كرومب صغير، قطعته هكذا صغير هكذا. عندي جوج حبات بطاطا صغار. عندي زروديه، هاي شوفوها، هاي زروديه la carotte، حبه متوسطه، حبه courgette متوسطه، بصله قطعتها en deux هكذا، voilà. درت راهو تحت هاد الكرافس. درت شوية زيت، شوية ملح. من التوابل درت ندير سكنجبير، شوية رشه تاع سكنجبير، رشه تاع فلفل اكحل، هي فلفل بركان، شطوح الكمون، شوية تاع كمون، شوية تاع كركم، voilà. ادعي لنا سيعطى زروديات تا سنة تاع قين بطاطا بسطاح تا courgette يوت courgette تا بسطوح تا زروديات moyenne ازقنو قروين الكرومب هذه تواك هذه كذا بسطوح هذه يريد في بصل تقزمقت على مرثيين، شوية الملاح، شوية الزيت، ومن بعد خدمة غسلي les épices، سكنجبير سكنجبير، شوية فلفل بركان، شوية الكمون، شوية الكركم. اش نكسر صافي الكازا كي غادي يوب اثمرقه ومن بعد تنزل تقلا تسكن كراس نكمل la soupe تاعي واجده، la soupe تاع voilà. شوفوا هاي درت لها الفخوماج داخل، يحبوها بالفخوماج. درت لها شوية زيت الزيتون من الفوق. ان شاء الله تعجبكم. هادي شتيتها بطاطا بالدجاج، ما عنديش معدنوس. شوفوها، ان شاء الله تعجبكم la soupe تاعي. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.